اذا عندنا جاكيطه على هذا الشكل غادي نديرو فيها رتوش، جاكيطه من النوع الممتاز. اذا غادي نقلب على هذا الشكل هذا، شوفوا الرتوش ديالها هنايا، شوفوا طيم الزهره واش واضح هذا الرتوش، ها هو شتو هاد التقبه هادي. اذا واضحه. فشنو غادي ندير؟ غادي ناخذ على هذا الشكل هذا. اذا بالنسبه ليا غادي ناخذ هذه على هذا الشكل 9 سنتيمتر، 9 سنتيمتر هنايا، و 9 سنتيمتر على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل هذا غادي نمشيو لجهه الماكينه باش غادي نفتقو هنا وهنايا. اذا هاد الثقب ديالنا شتوه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اذا غادي نشد على هكذا وندير هكذا.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.